هاد اللعبة اللي كتشوف دابا قدامك راه دايرة اخطر ترند حاليا، بحيث انه بعض العائلات اليوتيوبرزيه بحال العزاوي family كانوا غادي يخرجوا على الاطفال ديالهم بسبب هاد اللعبة. وفي هاد الفيديو غادي نشوفوا اخطر الاشياء اللي دخلهم العزاوي للدار، بحيث انه كان غادي يخلي يونس يدوز ليلة في السبيطار. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش دير معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هاد المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. واول حاجة جابها العزاوي للدار وحتى واحد ما كان حاملها واللي هي ثعبان المامبا السوداء. في هذه اللحظة حتى واحد ما كان عارف العزاوي فاش كان كيفكر ملي دخل هذا الحش للدار، والمشكلة انه بغى يتيستي ولده هو الاول واللي اصلا ما عندوش حتى القلب ديال التحمل. مستعد؟ يلا صبر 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 صبر، نشوف واش ناعسه ولا فايقه. ها هي فايقه، ها هي فايقه، ما تحلش عينيك. صبر، واحد جوج ثلاثة. من بعد مشاو وراها الابتسامة وما تخيلوش ال réaction ديالها كيفاش كانت. يلا نحسب حتى ثلاثة وحلي باش تشوفي ال cadeau ديالك. واو، واحد، سلسلة ما تبالش، غايعجبك. جوج ثلاثة. ولكن المفاجأة الثانية هي اللي خلت العائلة كلها مصدومة من التصرف ديال العزاوي، بعد انه طاحت عليه واحد الفكرة جهنمية باش انه يمشي ويجيب نعامة للدار. والمشكلة انه هذا الحيوان المسالم راه بعض المرات يقدر يشكل خطورة على الأطفال. واو، ونعامة كبيرة. كي جاتكم مفاجأة؟ قربوا ليها زوينة. دابا المحاولة رقم 3. برافو، زيد زيد، بقى شاد مزيان. دابا هي كتجر واحد شوية وكتعاود تجر عاوتاني. يلا. ودابا من هادشي كامل اللي شفنا كانوا حيوانات حقيقية، اما الحاجة اللي مرعبة وخطيرة واللي هي لعبه لابوبو واللي كلشي ولا كيدوي عليها في هاد الايام. بطبيعة الحال راها كتبان cute وظريفه، غير ان هاد اللعبة راه كتعتبر من بين اخطر الدمى اللي ممكن يتمارس بها السحر، حيت حنا كيف ما كنعرفوا انه الشياطين كيتلبسوا بالدمى. اما من الناحية ديال لابوبو مازال ما مأكدينش. فوق من هادشي كامل يونس فاز بها في واحد التحدي. يلا يلا يلا، المحاولة الثالثة عند يونس. زيد. واو واو، خلات. شوف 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 شوف، ها هو نازل. وإلا كنتي وصلتي حتى هاد الدقيقة ديال المشاهدة ما تنساش تقول لينا شحال خسرتي ديال الفلوس باش حصلتي على هاد الدمية. اما الا كنتي مازال ما شريتيها خبط داك like باش نعرفوا شحال ديال الناس بحالي ما عزيزش عليهم بحال هاد التخرويض. وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.